مرحبا، اليوم عندنا معلومات عن شراب كيتوتيفين أو كيتوفين أو أسمافور. طبعا هاي كلها أسماء تجارية. العلاج واحد اللي هو كيتوتيفين. بالنسبة لهذا الشراب شنو مكوناته أو شنو استخدامه؟ طبعا استخدامه مثل ما قلنا مضاد للحساسية بشكل عام. كل أعراض الحساسية مثل العطاس والحكة والرشح واحمرار الجلد، احمرار العين، احمرار دمع العين، رشح الأنف، يعني أعراض الحساسية بشكل عام أو الحكة أو الطفح الجلدي أو الحساسية الناتجة عن الحشرات، يعني لدغ الحشرات. أيضا السعال التحسسي يعني أو الربو التحسسي، إذا مثل الشخص يتحسس يعني مجرد ما يتحسس من شيء راح يختنق، هذا راح يفيده كلش. بس الربو المزمن ما راح يفيده هالعلاج. هذا الشراب راح يسبب النعاس. الأفضل يستخدمونه يعني يكون مثل ما عند قيادة سيارة أو شغلة تحتاج دقة. بالنسبة لاستخدام الأطفال راح يكون حسب التخصيصات، راح يكون من عمر 3 سنوات